هلو، ازيكم يا حلوين؟ النهارده هنعمل وصفة جميلة جدا جدا بجد. هنعمل غسول فومي للبشرة للوش يعني، وهنعمله بزيت شجرة الشاي. ناس كتير قوي من المتابعين طلبوه مني. بس قبل ما نبدأ الوصفة انا عايزاكم تعملوا سبسكرايب وتفعلوا الجرس، وعايزة لايكات كتير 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 عشان الفيديو فعلا حلو قوي، وعايزة اكبر عدد من الناس تستفيد من الفيديو ده. اول حاجة انا هبتدي بالماء المقطر. والماء المقطر انا جبته من الصيدلية، وهضيف 161 جرام فاصلة 2 من الماء المقطر. وزي ما انتم شايفين كده انا بشتغل على ميزان حساس علشان يطلع لي الفاصلة 2 دي. تاني مكون معايا هو المونو بروبولين جلايكول، وده جاذب للرطوبة، واخدت منه 8 جرام. جاذب للرطوبة يعني بيرطب الوش، بيخلي الصابون بتاعي ناعم على البشرة. تالت مكون معايا مستخلص الصبار المائي، وهاخد منه 10 جرام. مستخلص من الصبار لازم نجيبه جاهز عشان هو سريع الأكسدة، عشان كتير بيكتبولي في تعليقات لغاية دلوقتي عايزين نعمل طريقة خلاصة الصبار، والحقيقة هو ما ينفعش. تالت مكون معايا هو الالانتوين. خدت منه 2 جرام. الالانتوين مرطب حلو جدا ومانع تحسس. اجمالي الوصفة دي كلها على بعضها 200 جرام علشان العبوة 200 جرام. بقلب تقليبه بسيطة، وبعد كده هاخده ثواني كده في الميكروويف علشان الالانتوين يدوب تماما ويبقى شفاف شفافية الماء زي ما انتم شايفين كده بعد ما طلع من الميكروويف. هضيف نقاط قليلة جدا من الكلوروفيل طبعا انتي اوكسيدنت. الكلوروفيل دي مادة موجودة في كل النباتات، بس ده اختياري، انا بحطتها عشان هي عندي، انا جايباها من ارومازون. بقلب تقليبة بسيطة كده. الطور الصابوني بقى معايا المنظف الاساسي هو الديسيل جلوكوسايد، خدت منه 10 جرام. تاني مكون معايا هو سيترول اتش اي اللي بيتقال عليه سيتول. انا اخدت منه 3 جرام، وده برضو كوسرفاكتنت يعني منظف مساعد، بيدي رغوة حلوة وله نعومة، بيدي نعومة اكتر يعني. واخدت 8 جرام من الكوكو بيتاين، هو كوسرفاكتنت برضو منظف مساعد ومعزز رغوة. بقلب الطور الصابوني بتاعي كويس مع بعضه قبل ما اضيفه للخليط السابق.
بقلب بقى كويس جدا، تقليبة كده بسيطة قبل ما ابتدي اضيف بقية الاضافات بتاعتي. هضيف دلوقتي زيت شجرة الشاي، واخدت منه 0.4 زيت شجرة الشاي. طبعا بيقضي على الفطريات والبكتيريا، ومن احلى الحاجات للبشرة الدهنية والبشرة العادية كمان والبشرة المختلطة. فاضل المادة الحافظة، وانا هنا ضفت بيوكرول WS1 بنسبة 7%، يعني جرام فاصلة 4. طبعا لكم حرية اختيار المادة الحافظة اللي عندكم. وهقلب برضو تقريبا قبل ما ابتدي ان انا احط في العبوة بتاعتي. طبعا الغسول ده ممتاز جدا جدا جدا. وهبتدي انزل بقى في العبوة بتاعتي المعقمة. العبوة انا جايباها من صفحة على الفيسبوك اسمها موناكو. العبوة دي من غيرها ما ينفعش نعمل فوم. لازم تختاروا عبوة فيها بالضغط كده بتطلع فوم، علشان تفريغ الهواء هو اللي بيعمل الفوم، مش يعني هو اللي بيخلي الصابون بتاعي فومي. نجربه بقى، اوريكم الرغوة بقى فظيعة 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 زي ما انتوا شايفين كده. رغوة حلوة جدا جدا جدا. طبعا ده غسول يومي، تقدروا تستخدموه مرة واتنين وتلاتة في اليوم، ميجراش اي حاجة. بينظف البشرة، وهايل جدا للناس اللي بشرتهم دهنية خصوصا، لكن ينفع للبشرة العادية والبشرة المختلطة. وبفكركم تعملوا لايك، ولو مش مشتركين في القناة لغاية دلوقتي تشتركوا وتفعلوا الجرس، ولو تقدروا تعملوا شير كمان للفيديو عشان اكبر عدد من الناس تستفيد. ميرسي جدا على المشاهدة.